ننام في الشوارع عشان ناكل عيالنا، بنجري على لقمة عيشنا. ماسك صيانة العربيات والملاهي والكلام ده كله، الملاهي والحاجة، وبنخلص المول الدوت بنشوف مول التاني برضك، لأن أنا راجل كنت مسجل وغيري برضك كان مسجل، وتوبنا والحمد لله. وهي دي الحاجة الوحيدة اللي بتأكلنا وبتأكل عيالنا. بننام جنب الحاجة لأن ما ينفعش نسيبها لأنها ممكن تتسرق. بننام جنبها، بننزل المولد ننام جنبها. روح كل الموالد، طنطا، دسوق، المحمودية، هنا في النور. بنيجي بقى بنجيب عدتنا بقى وحاجتنا على العربية، وبنيجي نفرش قبل منها بيومين ثلاثة. معانا لبس بدوي ولبس هندي وعرباوي، صور الأطفال والكبار والشباب والرجالة. الصورة ب 10 جنيه،